عسلامة يا جماعة، ومرحبا بكم في الحلقة الأولى من شهوة اليوم. باش تكون حاضرة وموجودة معنا آمنة السطفي اللي اقترحت عليا شهوتها روز بال calamar farci، وال dessert باش يكون surprise من عندي أنا. تبعونا تو تستكشفوها في الآخر. عسلامة آمنة، مرحبا بيك. عسلامة سيسينا. شرفتنا عزيزتي. يعيشك. donc هذوما les ingrédients تاعنا حاضرين. باش نستحقوا رطل روز، حاشنا بملح، فلفل اكحل، تابل، شوية هروس، شوية فلفل زينه، عندنا شوية كمون باش يفوح لنا الكالامار، حمص، طماطم، هريسه عربي، وشوية بصل، وبالطبيعه هنا عندنا جرينة فلفل اللي باش نقليوهم من الاول، وعندنا سفناريا وكعبه بصل كاملة هذيك من بعد باش نزينوا بها الروز. donc اول حاجة باش نبداو توا نقليو الروز نتاعنا، ومن بعد direct باش نتعداو في ال dessert على خاطر ياخذ شوية وقت. هو شنو هذا مبلوله؟ هذاك روز، oui، غسلته ثلاثة مرات خاطر فيه نشي باش من بعد ما يجيش معجن. donc لازمنا نغسلوه بالكدا بالكدا ونخليوه يستقطر باش كي يفور من بعد ما يجيش معجن. هاي برا خلينا نعاونك، هاي تك تك. بالطبيعة لازم تعاوني. بسم الله. donc اول حاجة باش ناخذوا الزيت نصبوه هنايا، نخليوه يسخن شوية باش نقليو جرينات الفلفل. امنه. الزيت وحده نقليوه سيسينا؟ من الاول تحط الساعة الزيت يسخن، من بعد باش نقليو جرينات الفلفل باش يجي محار. ما قلت لي نحب الحار. باهي، donc قداش نخليوه هذايا لين دوبا ما يسخن شوية باش نقليو جرينات الفلفل الساعة ونحطوهم من بعد كان نحيوهم باش نزينوا بهم. باهي. donc هذه سيسينا معناتها c'est une astuce، كي تحب على حاجة حارة تحط الفلفل مع الزيت ومن بعد تحيها. bien sûr، اول حاجة الساعة باش يسيب هكا الفلفل المطعم نتاعو صحيت، وتجي الحاجة من بعد موزوزه فما المطعم نتاع الفلفل فيها الريحة. صحيت. وثاني حاجة نقلي جرينات الفلفل نتاعي نحيهم على جنب، هذوك اللي باش نزين بهم. نجم زيادة تحط حتى قرن فلفل شايح الاحمر، عرفتوه يبدا الشمسي هذاك الموزوز بنين على الاخر. نخرجوا الجرينات سيد قلاو. voilà، تو باش نبداو نحضروا في المرقه نتاعنا. باش نستحقوا presque مغرفه نتاع طماطم كبيرة ونص. مغرفه ونص طماطم معجونه. صحيح، مغرفه ونص. باش ناخذوا الهريسه العربي، شطر مغرفه كبيرة هريسه عربي. هاي حتى الغالية كل شيء تحب تطيبوا بالهريسه العربي. صحيح. فما عباد ما يحبوهاش في التطبيق. لا لا، انا نحبها. donc هذوما باش نقليوهم تو بالكدا. لا لا لا، الله الله، جاي تشاه جيت عند شيخ نلقى روحي عنموت. نستناو هكا الطماطم هذيك تتحل شوية. donc هنا يدي شنو تابل هذا؟ هذاك كمون. كمون. Oui، مادام بالكلامار. فلفل شايح. انا هنايا نستعمل فلفل زينة هذيك البودر والهروس والفلفل الشايح. بريتها هنايا الطماطم زاده ما لازمهاش راهي تتقلى برشا باش من بعد ما تتحالش. يا بنتي برافو عليك وحدك. برافو عليا. توا باش نبداو هنايا عندي الفلفل الشايح والهروس. قداش مغرفه كبيرة ولا مغرفه صغيرة؟ نتاع 5 جرامات، يعني مغرفه نتاع قهوة معبيه مليانة. اي برا شريو مالك الميزان بالجرامات الشاي ولا هنا. حتى هنايا عندنا 5 جرامات نتاع تابل وكرويه باش نحطوهم، يعني مغرفه نتاع قهوة معبيه. عندنا الملح والفلفل الاكحل بالطبيعة. direct باش نصب عليهم الماء سخون خاطر الفاح ما لازموش يتقلى باش ما يسيبش من بعد مطعم المرارة في الماكلة. قداش هذا ايترا؟ même pas توا شوية بركة نحطو، خلي تتحل هكا الفاح والطماطم صحيت، ومن بعد نزيدو. والحمص وقتاش تحطو؟ مش من الاول خاطر يا ربيش يطيب. هو طايب بطبيعته، انا ديما نطيبوا الحمص باش ما ياخذليش برشا وقت في التياب. هنا ريتها كي تبدا هكا تبقبق الطنجره باش نبدا ندخل في الماء. بسم الله، بشوية بشوية. donc هوني مازال عندنا الكمون، ربع مغرفه صغيرة كمون باش نحطوها، وعندنا الثوم. هذا معناتها الكمون خاطر فما سي الكالامار، كان جاي فما دجاج ما نحطوش الكمون. بالطبيعة ديما الكمون نحطوه مع الحوت. donc هنايا عندنا presque مغرفه صغيرة نتاع ثوم مرحي. زعما شاهيناهم déjà في ال calamar farci. الشاهي هاك تشم في الريحة انت اش قاولك؟ ان شاء الله ما تطلعوش تتفرجوا في الفيديو قبل شقان الفطر باش تتشهوها على الاخر. توا يا سيسينا وين وصلنا؟ توا باش نحطوا الساعة الروز يطيب مع الصوص، ومن بعديك direct باش نمشيو نحضروا الكالامار. هذاك اللي يجي فوقها تكنيك اليوم امي عملتها في النواصر، هي هذيك اللي فوق بالبخار نفسها بالضبط. وباش تقوليش باش تقعد كل درجه تمرق. صحيح. تي والله نعرفها اليوم عملتها مع الغالية، جيت حافظه راني في النواصر، حافظه درسك اليوم. فاهمه راني حافظه وفاهمه الدنيا الكل كامنة. donc هنا خديت الروز غسلته 3 مرات باش نحيت منه هكا نشيل الكل وخليته يستقطر. نفوحوه شوية ملح وفلفل اكحل. Juste خاطر فما عباد باش تعاود ال recette، ماك تعرف، باش يربحوا les cadeaux او كل شيء في ال caption، donc لازم يعرفوا قداش تقعد وقت باش يجيبوا recette صحيحه. نتاع حكاية ربع ساعه، le temps احنا كملنا عملنا كعبات الكلامار، لازمنا نفرسيوهم ومن بعد نحطوهم ونحطوا معاهم السفناريه والبصل. وتوا باش نبداو نحضروا في ال farce نتاع الكلامار نتاعنا. Donc بالنسبة لي انا نحط فيه معدنوس وشبت وكزبر، اما المعدنوس بالطبيعة يكون اكثر من الشبت والكزبر. Donc نحطوهم هنيا هنيا. كي نظفت انا كعبات الكلامار نتاعي، الساقين نتاعهم هذوكم نحيتهم الكل، سمطتهم في الماء مع شوية ملح وفلفل اكحل، ومن بعد قصيتهم هكايا وزدت عليهم 200 غرام تاع كروفيت، اما الكروفيت نيره. Donc هنا عندنا 50 غرام روز. روز طيب؟ هذايا ماهوش طيب، لا فيه ماء لا حتى شيء. خاطر يطيب من بعد في الماء. مع ال calamar. Donc شوية ملح وفلفل اكحل، باش نحطوا شوية نعناع شايح، هذا البنه الكل فك النعناع. وهنا عندنا شوية كمون، شوية تابل، وشوية كالهروس اللي حطيناها غادي. المدشش. صحيت، فلفل المدشش. باش نكملوا البصل، هنا راس نتاع بصل. هنا عندي شوية زيت زيتونه، حكار مغرفه، مغرفه كبيره. قوليش توا باش هكا باش تهبط، هيا يا حرة الحراير. بسم الله. توا باش نخلطوا، juste باش نغسل ايدي انا امنه وانت حل هذيا، هكا فيها déjà ال calamar. ونبدا نبدا نعبي. ابدا ابدا. بسم الله يا مالك، اي والله بيدي نعبي. اي، donc امنه، اول حاجة تنجم تهبطها الكعبه، شد الكعبة هكايا بكف ايدك، باش كي تبدا تحط في ال farce من الداخل ما تبداش فارغة الكعبه، فهمت؟ وما لازمكش تعبيها برشا باش كي تطيب ما تطرشقش. Donc ناخذوا كعبات هكا الكلامار، وديما تبسطها بايدك الكعبه، voilà. Donc توا presque تعبيت الكعبة الكل، باش ناخذوا ال cure-dent ونقبوها باش نهويوها باش ما تطرشقش. وكان تلاحظوا اللي انا ما عبيتهاش الكعبة كامله، خليت هكا نتاع زوز صوابع باش نجم نسكر الكعبه. باش نبدا نحاول اني نسكرها بالبدا بالطريقة هذه. Donc هذه كعبه الكلامار كيفاش تكون، بارك الله، بسم الله وما شاء الله، شوفوا مزيانها. هنا باش نغسل ايدي ونجيو نسقطوهم direct في المرقه. بدا يطلع الروز، بدا يتفور. بدا يتفور رغم اللي ما حطينالوش الصوص نتاعو، ريت؟ والريحه فاحت. والله بالحق يا جماعة الريحة فاحت رغم اللي ما مازلت ما بديتش هكا نشخشخ فيه من الفوق بالصوص والكل. باش نجيو هوني، بسم الله، نبداو نحطو كعبات الكلامار، وتوا نجمو ندخلو معاه السفناريا، اللي يحب يحط بطاطا يحط، باش نخليها تغلي درجين باش يسيب الكلامار المطعم نتاعو. ومن بعد باش نبدا نسقي في الروز نتاعي بشوية بشوية لين تتفلق كعبه الروز وتطيب. رجعنا لكم توا يا جماعة باش نكملوا اخر تسقيه في الروز. Donc سقيت الروز نتاعي المرة الاولى. سقينا. سقينا الروز نتاعنا المرة الاولى، خليناه يفور ربع ساعه، عاودنا سقيناه المرة الثانية يفور ربع ساعه، توا هذه المرة الثالثة وكيف كيف باش يكمل يفور ربع ساعه. بسم الله، باش نوريكم كيفاش تنجموا تسقيوا الروز نتاعكم. باش ناخذ، بسم الله، هكا مره، اثنين، وهذه الثالثه. ريتو كي يبدا مفرق كعبه بكعبه؟ شهي يا سيسينا، يشهي برشا. قولوا لنا شكون باش يعاودها ال recette، شكون شهيتو. هاكا les conditions كلهم تحت الفيديو، امشيو وشاركوا، ساهلين على الاخر، تدخلوا في القرعة وان شاء الله يا ربي تكونوا من الرابحين. هذه نحطوها على جنب و direct تتعداو للحلو نتاعنا. هو انا نرى في هذوما الكنافه ونرى في هذيا جولدينا وسكر محور، الحقيقة ما طلعتش، ما تمشي في انت اكيد باش تقول كنافه. انا قلت سي. انت قلت، اما هي باش نعملوا tarte amandine façon كنافه. حبينا نخرجوا من الكريمة ومن الجبنة ومن القشطه واللي بال noisette واللي بال pistache، ونعملوها لكم بال tarte amandine بال crème frangipane اللي هي ياسر بنينه. Donc تنجموها هكا توا في شهر سيدي رمضان تستغلوها تعملوها بالكنافه، بعد سيدي رمضان تنجموا تعملوها بال pâte brisée. يلا نبداو، اعطيني شنو نعملوا توا باش ندخل معاك في ال recette. في ال recette، ça y est، حضرت المقص نتاعها وباش تدخل direct. Donc بالنسبة لل tarte باش نستحقوا 200 غرام كنافه، هذه باش نفوحوها ب 25 غرام سكر محور فانواز، وعندنا 50 غرام جولدينا لازمها تكون ذايبه. باش نحضروا ال crème pâtissière باش تكون goût amande، donc باش نستحقوا bien sûr crème dessert نتاع Vanoise. صحيت، هذيا goût amande. هاكا حتى ليكم انتم في ال recette ما تستحقوش انكم باش تحطوا quantité كبيرة نتاع اللوز، على خاطر ال crème pâtissière نتاعنا ال goût نتاعها amande. وباش نستحقوا واحدة سكر vanillé، وعندنا نص لتر حليب و50 غرام سكر. باهي، مادامك تقص، donc تو باش نحطوا الجولدينا والسكر محور زاد نحطوه هوني. صحيح. نخلطوهم مع بعضهم. فما حاجة اخرى باش نخلطوها ولا؟ فما بالطبيعه، باش شنو هي؟ نحضروا توا ال crème pâtissière. ال crème pâtissière. تحب نحل نبدا نربح الوقت؟ والله تم زي حليب و crème dessert، هذا ماني عرفت. هذايا ماك مستانسه عاد، ديما طيب لنا في دي الكريمه. لعبتي. باهي، وشنو هي اخر؟ قالوا سكر هو اي 3 معالق كبيرة من السكر. باهي، في البارد bien sûr، تخلط كل شيء في البارد. باش ناخذ توا ال sucre glace نتاعي، توا باش ناخذ هكا الجولدينا، بسم الله. voilà، donc هنا ça y est، الكنافه نتاعي حضرت. توا باش نغطيها ونخليها على جنب، خاطر كان تخليوها هكا عريانه تنجم تشيح ومن بعد تقلق في الخدمه. الكريمة طابت يا سيسينا وريحه اللوز فيه. شقاولك في ريحه اللوز؟ والله ريحه بينه. هنايا باش نطفيو عليها، باش ناخذ مغرفه صغيرة نتاع جولدينا، باش ديما تقعد ال texture نتاع الكريم تاعنا تبدا هكا onctueuse. الريحه مش normale. ساعة شوفوا هكا ال crème. texture تفتق. واو، ريتو؟ hop، باش نصب هوني. alors تو باش نستحقوا 75 غرام سكر محور Vanoise. هنايا لازمنا نغربلوه. هنايا باش ناخذوا الجولدينا، باش نزيدوا 75 غرام نتاع جولدينا، باش نحطوا وحده سكر vanillé باش تنحي هكا ال goût نتاع العظم، وهنايا 75 غرام لوز احمر مرحي. خلطهم صحيح لين يتحلوا، يذوب السكر ويتخلط مع الجولدينا ومع اللوز والسكر vanillé. تو باش نحطوا كعب عظام. نمشي حطي. voilà، le temps اللي بردت ال crème pâtissière نتاعنا، تو باش نبداو نعبيو الكنافه في ال moule. donc اول حاجة باش ناخذوا الجولدينا، باش ندهنوها هكا باش ما تشدش ما تلصقش. باهي، باش نجيو هنايا ونبداو نعبي، وتعمل برشا راهو هذايا، تعمل 12 كعبه ال recette اللي عطيتها. هيا مد يدك عاد. اي سامحني. اي. والله توي فهمت شنو هو، معناتها هذايا عوضنا به القالب نتاع. صحيت، في عوض ما نحطوا pâte brisée ولا حاجة نحطوا كنافه. الكنافه. donc توا ça y est، الكعبات هذوما حضرناهم، باش نتعداو direct نخلطوا ال crème pâtissière مع ال crème d'amande. هكا. خلطها بال صحيت. لين تولي متجانسة. صحيت، لين كل شيء يتخلط مع بعضه. هنا باش ناخذ poche وباش نعبي، sinon راك تنجم تحط بالمغرفه راهو. sûr، انا باش نحط بالمغرفه، ما عنديش شيء هذا الحقيقه. نعبيها للكل. واو. هنا باش ناخذوا amandes effilées ونحطوا من فوق، اللي ما عندوش راهو مش لازم يحط. اهم حاجة هنايا باش ندخلوها تيب 20 دقيقة على 160 درجه، باش تجينا couleur نتاعها مزيان وما تبداش هكا المحروقه المسوده. بعد كده هنايا نلموها هكا شويه. شنو هي هالجو؟ رجعنا لكم يا جماعه. donc الكنافه façon tarte amandine نتاعنا حضرت، الروز كيف كيف حضر. انا مع الروز، انا راني مع الروز، انا راني. انا من قبيلة تشم في ريحه الروز وتقول لي بالحق مش عادية الريحه. donc juste باش نعطيكم حاجة بركه، بالنسبة للشحور خذيت 250 غرام سكر، عليهم 150 غرام ماء، 3 غرامات jus نتاع citron. donc انا الرشته والفستق بعد الشحوره. هذه زينه. هذه زينه، وما نشحروش برشا راهو، juste شوية من فوق وبرا. حتى هذوما يشهيو فيا. كل شيء يشهي، كل شيء. نجمو نزينو شوية هذيا هكا. حتى من هذا شوش الورد خممت فيه يا سيسينا. لا. حتى من هذا، برافو. باش ندوق الروز وحده ومن بعد الكلام معاه الكلامات، باش نقيم لك كل حاجه. مش تقيم لي الدنيا تو. بنة بنة بنة. تو نعديو الكلامار مع الروز. ايوا، اعطيني رايك، ايش قولك؟ انا نحبك تذوقي الكلامار بالحق، كترف نتاع النعناع اللي حطيناها زادت فيه الشطر. ايش قولك سمو؟ والله هايل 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 هايل. ننصحكم عاودوه الروز surtout، بنة والله بنة يا جماعة. donc تو في الروز خديت راي امنه، ça va، عجبها الامور مريقله، و en principe باش تعاود ال recette. انتوما يا جماعة على ضمانتي عاودوه الروز بالحق، واو. توا حلي واعطيني رايك. شوفوا لي امانه ك découpe وشوفوا البنه. on dirait كعبه كاب كيك يا جماعه. حاجة تعمل الكيف. يلا ذوق انوش واعطيني رايك. وربي بنينه. امشي، نستنى فيك باش تقولها. وربي بنينه والله، يعطيك الصحه. برافو. والله ناجحه، من المالح للحلو يا سي سينا. صحيت. اللوز تحسي مطعم اللوز، تحسي في القرميشه. كتقرميشه. نتاع. وكتشخشيخه وحاجه هكا معسله، منها فيها المطعم تاع الفاكهه، فيها المطعم تاع الكنافه، فيها goût المطعم جديد، اول مرة نذوقوا. معناتها نحسوا حاجة حاجات. مانيش متعودين بها. بالحق ننصحكم تجربوا ال recette. en plus فما برشا ربح كان باش تجربوا الروز والا الكنافه façon tarte amandine. وانا توا باش نذوق، بسم الله. شكر العروس، هاي البنه. موجوده. موجوده، لا والله موجوده. بالحق البنه موجوده. برافو. القرميشه موجوده، ال texture، ما كل شيء موجود. احنا علينا ب les recettes البنين، انتم عليكم باش تعاودوهم وباش تربحوا برشا كادوات. donc كان تحبوا تدزوا فازتكم قدام حماتكم، قدام لوزتكم، حاجة جديدة هكايا ومحلاها مضخمه، عليكم بروسيتاتنا. voilà. merci beaucoup سيسين على الدعوة، برجولية من المالح للحلو كل شيء بنين، راهي مثلتها ياسر بنينة. j'espère تعود تصدعاني ديما باش نشيخ بالماكلة. مرحبا بيك ومرحبا اللي تبعونا الكل. ان شاء الله مرة جاية نعاودوا نستدعوك بحذانا. إن شاء الله. ميرسي. bye bye. أموش، سيسينا. يعيشك، bye bye. وانا توا ما بقى لي كان باش نقول لكم ما تنساوش باش تتبعونا في الحلقة الجاية في شهوة جديدة وضيف جديد.